جهزت معانا احلى باستا. نمسي عليكم، يلا نحلق مع ورشان. عندنا ماي حار نحطه فيها قدر، نحط نوعين من الباستا. احنا حطينا هذه المكورة واللي هو البني، الباستا البني. بعدها شوية زيت زيتون ورشة ملح خفيفة، ونهب على النار لين تجهز معانا الباستا بهذه الطريقة. بعد ما تجهز الباستا نبدأ في الصوص. نحط طبعا زيت زيتون، حطينا شوية ثوم، وحطينا من اللي هو هذه الصلصة الجاهزة، حطينا كريمة الطبخ وضفنا عليهم زعتر وشوية روزميري اللي هو كليل جبل، بعدها فلفل وملح مع بعض، ونخلط اللي هاي المكونات ونحط الباستا ونعجنهن مع الصوص ورشة جبن. طبعا الجبن اللي يناسبكم، تبغونها مالحة باردة حامضة اللي تناسبكم. نذوق شوية. جهزت معانا أحلى باستا.